لك الحمد ما طاف الملبون أو سعوا وما هللوا في المشعرين وكبروا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع المواسم والأعياد، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله أفضل من حج البيت من العباد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها حجاج بيت الله الحرام، خير وصية تسدى على الدوام تقوى الملك العلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر المسلمين، وفود الحجيج المباركين، عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ها قد امتن الله عليكم ببلوغ هذا اليوم الأغر الأطهر المحجل الأزهر، يوم الحج الأكبر، يوم تهب نسائم عطره وتشرق السبل والدروب وتطمئن الجوارح وتبتهج القلوب وتزخر في النفوس أصدق العبارات وتجاب الضراعات والدعوات وتقال الهفوات والعثرات وترفع الدرجات وتنال الحسنات. طوبى لكم الحج المبرور، طوبى لكم الذنب المغفور، طوبى لكم السعي المشكور، طوبى لكم مباهاة الملائكة من العزيز الغفور. فافرحوا بعيدكم وابتهجوا، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، ومن الشعائر العظمى والطاعات الكبرى التي يتقرب بها إلى المولى جل وعلا في هذا اليوم الأنور يستوي فيها الحجاج وغيرهم من المسلمين شعيرة النحر. للحجاج نحر الهدي ولغيرهم ذبح الأضاحي، وهذه الشعيرة الجليلة فيها الأجر العظيم والاقتداء بخليل الله إبراهيم ونبينا محمد